بعد ما شفنا البي اش اللي هي كتنطق اف، وشفنا سي اش كتنطق ش، وكيو يو كتنطق كا. غادي نشوفو دابا في هذا الفيديو تاني جوج حروف اخرين ملاقيين، بحال مثلا جي جي يو. جي يو كتقرا كو كو. بحال مثلا باغ ولا لونغاج. لونغاج قلنا ان هي اون، عقلتو على هادي ان سي ان. لونغ. لا لونغ هو اللسان، اللغة سي تو فو، ولا اللسان. لا لونغ ال ان جي. عندنا تاني نقدروا نقولوا باغ. باغ هو الختم، باغ. درنا جي وزدنا او كتعطيك باغ. باغ. عاوتاني فاغ. في ا جي يو كتعطينا فاغ، هما الامواج. لي فاغ هما الامواج، لي فاغ. نقدروا نزيدو تاني فاتيغ. فاتيغ هو العيا. جو سوي فاتيغي. فاتيغ لا فاتيغ هو العيا. شويه ديال فاتيغ. فاتيغ. فاغ. باغ. لونغ. لونغ. وكاين تاني لونغ. عندنا لونغ وعندنا لونغ. ماشي بحالها. لونغ هي طويلة. طويلة. لونغ هادي لونغ واللغة ولا اللسان، واللونغ هي طويلة. دونك هنا النطق كيلعب دور كبير. عندنا تاني سي فولي فيغ. فيغ هو الكرموس. هو الباكور سي فولي لي فيغ. الشجرة اللي كتعطينا الكرموس سميتها فيغيي. فيغيي. فيغيي هي الكرمة. الكرمة سي فيغيي. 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 قلنا جي يو هي كو. ما نساوش. عندنا تاني لو مو غيريغ. غيريغ هي غيريغ. دونك غيريغ تاني هنا فاتيغ. غيريغ. غي. قلنا جي يو هي غي. غيريغ. غيريغ هي كيتشافى. والشفاء غيريغ. غيريغ الشفاء. عندنا ثاني غيدون. لو غيدون. لو غيدون. الغيدون هو الغيدون اللي كنقولو حنا هو الغيدون. الوغ عندنا غيدون. نحيد هادو. الوغ غيدون. غيدون. غي كنديرو تاني جي او قلنا هي غو. غيدون. غيدون. غيدون ديال البيسكليت ديال الموتور. اما ديال الطوموبيل كنقولو لو فولون. لو فولون. وهذا كيقولوا لي غيدون ديال الطوموبيل. باش نقدروا نزيدو تاني بون نقدروا ندوزو لكلمة أخرى اللي هي تاهي فيها جي ولكن ما فيهاش او، فيها جي ان. كو عندنا بالعربية ما كاين مشكل. دابا جي ان. الوغ جي ان جي و ان هادي كتسمى نيو. نيو دونك ما كايناش نيو بحال نيو بحال لا لينيو. لا لينيو. لا لين هو الخط. لا لين هو الخط، ولا لا لين ديال الطوبيس مثلا من كيدوز. عندنا السينياتور. سينياتور هو سينياتور هو التوقيع. سينياتور. سينياتور. سينياتور هو التوقيع. كنسيني مثلا على شي وثيقة. سينياتور. عندنا غانيي. غانيي هي كيفوز. غانيي هي كيفوز. جو غان. غانيي هي كنفوز. فاز. قلنا انيي او ار ديما كتسالي كنقراوها اي. غانيي فاز. عندنا ثاني لو مو كلمة ولو مو. عندنا لا سوانيي. سوانيي. سوانيي هي كيداوى كيدير لي سوان. سوانيي. سوانيي هي كتعالج شي واحد. لو سواني الطبيب كيسوان لو مالاد. لو ميدسان سوان لو مالاد. عندنا بينيي. بينيي. الوغ بينيي. بينيي هو الوغ هنا افيك او اي. بينيي افيك او اي هو الشفنج. وكاين تاني بينيي ب اي. ماشي بحال هادي او اي وهادي اي.
بيني هي العوم، العوم ديال الناطاسيون مثلا. في الناطاسيون عندنا لو مو مونتاني. مونتان هو الجبل. لا مونتان، مونتاني، مونتاني، مونتان، لا مونتان مؤنث، لا مونتان هو الجبل افيك جي ان، دونك مون او ان قلنا هي اون، تانيو لا مونتان. نقدروا نزيدو تاني واحد الطير معروف عندنا كاملين، هو لا سيغون. لا سيغون، لا سيغون، سيغونيو، سيغو هاي غونيو. سيغون هو اللقلاق، اللقلاق اللي كيكون بزاف في الفيلاجات وتاشي. عندنا تاني لو مو اونيون، كتكتب بحال هكا في اشكاليه، كتكتب وا وكتقرا او. جبت لك كاين بعض لي كود. اونيون، اونيون هي البصله، اونيون كتقرا وان، كتكتب وانيون وكتقرا اونيون هي البصله. من بعد كاين عاوتاني نزيدو الا بغيتو انيو. انيو هو الخروف، انيو هو الخروف، انيو او ا يو، انيو هو الخروف. هذا فيما يتعلق نيو. دونك خصنا نتمرنوا عليها باش نضبطوها. العروبيه مثلا، الباديه، الريف كنديروا لا كومباني. لا كومباني avec AM هنا، ملي كتكون بي كتكون ام. كومباني، لا كومباني، لا كومباني هي الباديه. لا كومباني، لانيو، لونيو، لا سيغون. دونك ملي كتكون شي حاجه مؤنث كنديروا لا، كيكون مذكر كنديروا لو. لا كومباني. نشوفوا دابا لا لتر، واحد جوج حروف تا هما مهمين في مهمين نقراهم دابا. هي ملي كنديروا سي اي او كتولي سو، بحال ولا سي، سي بحال الاس هنا، بحال قريتي اس هنايا. سو ولا سي بحال سو كايي، سو كايي، سو كايي، سو كايي. وهذا الكتاب. لو سيترون، لو سيترون هو الحامض، لو سيترون، لو سيترون هو الحامض. عندنا تاني فواسي، ها هو، ولا سي إيسي، إيسي هي هنا، هنا، إيسي. عندنا تاني إفاسي. إفاسي هي كنمحي شي بحال هكا، كنمحي شي حاجة كنقول إفاسي، بحال لو طابلو، إفاسي. دونك إفاسي. عاوتاني هنا عندنا أو إر، هي كنقراوها إي، إفاسي. ممكن وحدين آخرين تراسي. تراسي هي كنطراسي، تراسي، تراسي. كاين بلاسي. بلاسي هي كنحط شي حاجه في شي بلاصه كنقولو بلاسي، اون بلاس، بلاسي. دونك هنا او ار ديما كتقرا اي، حدو مع هادي ان شاء الله غادي تنفعنا بزاف هاد او ار، بلاسي اي بلاسي. شفنا دابا جوج الحروف، غادي نشوفو نزيدو تاني نزيدو اي ان. راه اي ان شفنا سو، سي، اس. غنشوفو دابا اي ان. اي ان، اي ان كتقرا ان، اي ان كتقرا ان، بحال مثلا ماتان. ماتان هو الصباح، ماتان. شفنا لو سوار، دابا شفنا لو ماتان، لو ماتان. بحال انترنت، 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 انترنت. بحال وي، بحال لابان، لابان، ال ا بي اي ان، لابان. دونك كنقرا على جوج خطرات الا بغيتو. لابان هو ولا الارنب سي فولي، لابان. بوسان، باقيين ديما في الطيور، الحيوان. بوسان هو الكتكوت، بوسان. بو او هي او قلنا، سان فيها جوج ديال لي اس، فيها جوج ديال هي كتكتب بحال هكا. شومان، شومان هي سي اش، شومان هو الطريق، لو شومان هو الطريق، لو شومان. لا داند، لا داند، لا داند. دونك لا داند كلشي كيعرف اللحم، لا داند، لا داند. عندك ميدوسان، ميدوسان هو الطبيب، مي دو سان، سان هي تاني هنا كتقرا سي،
médecin ماشي médecin médecin بحال dessin dessin هو الرسم dessin هو الرسم والفعل هو dessiner fin fin هو الأخير si vous voulez fin F I N fin هو النهاية fin وعاوتاني كنقدروا نقولوا بحال incapable شو واخا تشوفوا الكلمات واعرين راه ملي كيتكتبوا بشويه بشويه ان كا ماشي صا incapable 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 هي ما قادرش يدير شي حاجه incapable invisible تا هي invisible invisible هي ما كيبانش مخفي ما كيبانش هاد ما نخلطوهاش هذا مهم بزاف مع UN كنقولوا دونك اتونسيون ما نخلطوهاش مع شحال من واحد كيقول كيقولها اون كيقول لك اون هوم لا بحال كيقولوا هذا مذكر سي فولي كنقولوا ان هوم رجل ان هوم افيك دو زام ان هوم هو الرجل ماشي اون هوم ماشي اون فيلو ماشي اون فيلو كنقولوا ان فيلو واحد البيسكليت ان فيلو ان هوم واحد الرجل اذا كان مؤنث كنقولوا اون هنا كنقراوها كما انزل اون فام واحد المرأة اون فام ولا اون فيديو واحد الفيديو تا هي مؤنث اون فيديو دونك ماشي بحال ان نوم ماتان كنقولوا ثاني ان سيت دونك انا الفيمينان ديالها ونزيدو كلمه اخرى سي ان سيت هو الموقع موقع مثلا انترنت شي موقع كيقول لك لقيت واحد السيت طحت عليه مزيان تعلمت فيه مزيان ان سيت هو الموقع الكتروني سي هو فولي الوغ هذا بالنسبه لان دونك ان بوحدها و ان بوحدها ان اي ان هوم ان فيلو دونك في النطق ماشي بحال نشوفوا دابا جوج حروف اخرين تا هما كيعطونا نطق تا هو معروف عندنا كنقولوا سي اي كتقرا بحال لا ميزون ميزون هي الدار لا ميزون مؤنث لا كنقولوا لا في المؤنث لا ميزون لا ميزون بحال مي هو الشهر ماي MAI وعندنا مي واحدة أخرى كتكتب MAIS وهو لكن مي جو سوي فونو أنا جيت مي ترو تار جيت معطل باغ اكزومبل مي ولكن عندنا تاني فغي هي حقيقي فغي هو حقيقي فغي عندنا لو لي هو الحليب لو لي اي تي كتكتب اي تي وما كتقراش تي لي فخي هي باقي طري فخي حتى هي كتكتب اي او اس لي فخي لي فخي عندنا تاني نقدروا نقولوا لا شاز هي هو الكرسي الشيليا لا شاز ديما تمرنوا على الكتابه لان كلمات تزاد لكم في الرصيد كل خطره فين ما تزاد شي كلمه كتزاد في الرصيد ومني كيتغنى الرصيد مزيان كنقدروا نتغلبوا شويه على القواعد الاخرى ديال اللغه عندك فير هي كيعمل شي حاجه فير لي دوفوار كندير الواجبات ديالي فير سون طرافاي كندير الخدمه ديالي فير اون اومليت كندير اومليت مثلا فوالا عندنا اي حتى هي كاينه واحد او اي بحال هاد اي عندنا هنايا او اي كنقولوا هنايا اي حتى هي بحال بلان اون تاس بلان هي عامره او اي ماشي بلان ماشي بحال ميزون بلان ميزون بلان دونك كاين واحد بلان هي عامره اون تاس بلان شي طاسه عامره بلان ولا كنقولوا لا نيج حتى هي او اي
هو الثلج، لا ناج، ناج ماشي بحال مازون، ماشي ناج، ناج. أنا اللون باج، باج، باج هو داك اللون مفتوح، قهوي مفتوح بزاف، باج. نشوفو دابا الا بغيتو ولا نخلو، انا ما نكثرش عليكم في هذا الفيديو بزاف، ونخلو تاني الفيديو اخر ان شاء الله من ما رجعتو شي شويه. ناخذ ديما المراجعه من الاول باش نبقاو غاديين متحفزين، وباش نتغلبوا على اللغه، لان بالتكرار باش كيتعلم الانسان. اذا ما كانش تكرار، ديما كيقولك وذكر، ديما تكرار باش نتغلبوا على اللغه اذا كنتو محتاجين لها بزاف في حياتكم اليوميه. وما تنساوش تبارطاجيو، تشاركوا هذا الفيديو مع الاخوات والاخوان اللي هما محتاجين تعلم اللغه الفرنسيه من البدايه. والمشاركه ديالكم، لابونمون ديالكم كما كيقولوا، كما نعاود نكررها باش توصلكم فيديوهات اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.